كاين الناس في هذه البلاد كيمشيو لك، كيقول لك لا، هادو مقدس، هادشي مقدس، ما تدويش عليه شي حاجه. اش قال لك؟ كيفاش ما ندويش عليها؟ انا بالعكس، انا مع ملكية برلمانيه، ولكن باش تكون ملكية برلمانية حقيقية خاص النواب الامة ما يكونوش منافقين. أشهد أوا. عدد ديال المواطنين، ما قلناش اغلبية المواطنين، كيحسوا بواحد الحالة ديال الخنق، مخنوقين. وكتشي ما كنشوفوا حتى هما كيعترفوا بها. البرلماني كيقول لك راه كاين مشكل لا في اجتماعيا، اقتصاديا، كتحس بان كاين هذا الخنق. لو يطلب منك تحديد ثلاثة ديال الاجراءات فورية نديروها في المغرب، شنو غتكون؟ اطلاق سراح المعتقلين، هذا الشيء ديال من خلال البرلمان، العفو العام، هذه هي الاولى. انفراج، محتاجين انفراج اليوم، اشارة قوية تعطى. ثانيا، دابا ناخذوا التعليم كاولويه حقيقية للبلاد ونعطيوه الاراء. شو كل شيء مكتوب، راه حتى المجلس الاعلى للتربية والتكوين عنده الارقام، شحال خص يتحط الفلوس نوصلوها للمستوى ديال تونس. تونس راه كتصرف لكل تلميذ تونسي 11000 درهم، حنا في المغرب يلاه 7000، قل من 7000 درهم لكل تلميذ. يعطيه دفعه رد، حيت اول مؤسسة اللي خصنا نردوا لها الثقة هي المؤسسة ديال التعليم العمومي، المدرسة العموميه، نردوا لها الثقه، هي الاولى قبل البرلمان، قبل كل شيء. الثالث كنت نقول لك الصحه، ولكن نقول لك الصحه، oui، الصحة حتى وكذا، حتى هو المطالب ديال المغاربة دابا. نمر إلى عملية التصويت. الموافقون، موافقة 206 أصوات. سيد رئيس اللجنه، ما عطاناش حتى ورقة نقراوها. انا كنقول لكم ما عمري ما كنصوت ولا كنسني على شي حاجة ما كنقراهاش. الورقة بين يدي، انا ماشي بهيمه، انا حتى كنقراها. هذا الشيء اللي كاين. انا ما نسحبش، ما نعتذر والو، اللي فيه الفز كيقفز. انا شوف، انا ما كنصوتش، هذه خصكم تعرفوها. احترموهم، عطيوهم اوراق مكتوبه. انا ماشي بهيمه.